قد ما يستاهلوا قليل. هذه 80 مليون و30 مليون ذهب و40 مليون لبسه، واش راح تعطيك؟ لون جا بنت الغول الحميصه ما مش يعرفوا يغلوها، الحميصه تاع شنو؟ الحميصه ما يعرفوش يغلوها، الحميصه ما يشروها في البلارات. ونايح واحد يخطب، لا لا انا بنتي 40 مليون. واحد الطفلة هي شكات لي مسكينه، باباها مدها ب 40 مليون، ونهار جاو يدوها عروسه ما خلاهاش تخرج. قال علاه يا بابا والناس برا يستناو. قالها واحد صاحبي من ليبيا قال لي يجي يديك ب 100 مليون هكذا، 40 100 تجارة. واحد عنده ثلاث بنات قال لهم شوفوا يا بناتي نزوجكم ونشري طوموبيل هكذا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ما لهذا الاخ تاع وهران ما تزوج بها، النصيحة تاعي خليها وبالك تغلط، ولو يتصلوا بيك وتقول لك كاني نقصت لك السومه ما تديهاش، باطل ما تديهاش. روح دي واحدة اخرى طير مغمض حلت عينيها عليك، ما تعرف غير راجلها وطاعة راجلها ونعم سيدي، روح هذه اللي تربح عليها ان شاء الله. والله الشباب يغيدوا مساكن، شاب يخدم في البلدية يخلص 280 ألف يروح يتزوج 20 مليون، واش مين يجيب لك 20 مليون؟ واحد يخدم في شركة يخلص 1,200,000، راجل فحل مؤمن ما خصه والو يروح يتزوج. انا بنتي مدها 25 مليون، خليها عندك، خليها عندك هذه الطفلة هذه. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله يرحم النساء تاع بكري. شوفوا يماكم وجداكم، روحوا سقسوهم، كانوا يتزوجوا، كاين اللي تزوجت بسردوك شكاره سميد، الطوموبيل ما كان، كاين داوها فوق البغل فوق الحمار، وجابت شهداء وجابت علماء ولدنا باحثين دكاترة اساتذة مسؤولين شخصيات شهداء. والله يرحم النساء تاع بكري. تصيبها هي شغل شركة وطنية مصنع، هذيك المراة تعرف دير الزربيه، تعرف تربي الدجاج، تحلب البقرة، تنحي البصل من البحيرة، تعرف تخدم البرنوس، تعرف تخدم les aiguilles، تعرف يعني هي تخدم لك كاع هذيك الدار، الدار تسبخها. ايه كاين نساء هما راجلها كاع ما يسمعش بالسباغ، كي يجي رمضان هي تسبغ الدار، هي تخدم الثلاجة، روبيني كي يتكسر هي اللي تخدمه، كل حاجة. راجلها رابح دراهم معاها، رابح ملايين، ونهار تقول له شحال الصداق تاعها يقول لك يا ودي زوج شكاير سميد وزوج سرادك وجبناها فوق الحمار، وكاين اللي يجي على رجليها، وبنات الدار ودارت له ركايب ووقفت مع راجلها وراجلها راضي عليها. كيف هذه ما تدخلش الجنة؟ وهادو ما الحميصه ما يعرفوش يغلوها الحميصه، اما الدواره كيف يطيبوها ولا الضرع ولا ما يسمعوش كاع بهذا الشيء هذايا. وتزيد تجي تعرف تخدم غير تفارتيها، قعدت له قدام المراية وتحك في تفارتيها، هذا هو صعب الدير المراية وتفارتين، ومن بعد يروح يخطبها بيماها تقولها 80 مليون، هذه انا 2500 ما نعطيها لها الصدق.